حلو قوي. نفس الشغل اي متر اي متر ده بكام؟ ده 60. ده 60. اه عندك الوانه 10 الوان منه. اه المتر بتاعه اسمه ايه يا حسين؟ كريب ده يا حسين ولا اسمه؟ زي الكريب. زي الكريب في مطه صح؟ المتر بتاعها ب 60 جنيه، في منه اللون ده واللون ده. حلو قوي ده. ما شاء الله جميل، شايفين الاشكال بتاعته؟ عنده حاجات حلوه قوي النهارده. ما شاء الله شايفين الاشكال، المتر بتاعها ب 60 جنيه، ده كله فين؟ عند حسين في سوق التلات. ده زيها ب 60 صح؟ ده زيها ب 60 يا حسين؟ دي ما فيها الحاجات دي، ما فيهاش دفعات يا حسين صح؟ تياب، كل ده تياب. التياب يا بنات ما فيهاش، ده 70. ده 70 صح؟ وفي الاسود بقى اللمع ده، اللمع. طب ورينا الاسود ده، ستان. اه ستان صالونه. بص اللمع ما شاء الله حلو اللبن. 140 جنيه بيتباع. المتر بتاعها ب 70. جميله. ده الستان اسمه صالونه. شايفين الاشكال دي تحفه. عجيب منها جدا. والزيتي. زيتي. شايفين الالوانات تحفه يا بنات ما شاء الله جميله. ايه الجمال ده ما شاء الله، جميله قوي. عنده شويه الوانات ما شاء الله، ربنا يوسع الناس كلها تحفه. عنده جميع الالوانات اهو، في ابيض، في وايت، وفي موف، وفي لبني، وفي بترولي، وفي زيتي، وفي زهري. ما انت اكلت ولا لسه يا حسين؟ هتفرد لي بس. فسكوز ده طالع مؤترين بتاع فوق. ده ثلاث الوان في بعض. حلو قوي دي. في منه لون، بص ادي لون. اه بكام؟ بكام ده؟ 50. هو عرض كام ده يا حسين؟ ده 150. عرضه 150 بس القماشه بتاعته جميله. ده ستان صالون، بص كده مفيش ده فسكوز. حلو قوي ده، كلها ستانات يا بنات، ده كلها في ستانات الواناتها اهي. آه. ما شاء الله جميل. والاسود اسود هناك اهو، الاسود بتاعه هناك اهو. بس الزهر حلو. اه شايفين ده ستان صالونه، المتر بتاعه ب 70 جنيه. ده كله فين؟ عند حسين في سوق التلات عند ام المصريين. زي ما انتم شايفين الاتواب دي كلها، وده كلها ستان صالونه. بصراحه الالوانات كلها جميله عنده، كل الالوانات متاحه عنده. المتر بتاعه ب 70 جنيه. المتر بتاعها ب 70 جنيه ما شاء الله. شايفين الاسود بتاعه واللمعه بتاعته تحفة. دي كلها الوانات ستان صالونة، ستان صالونة جميل. يا حسين اي حاجة، المتر بتاعها بكام؟ ده 50. تلات الوان اهو. 50 ده نوعها ايه القماشة دي؟ ده قطن فسكوز. قطن فسكوز ما شاء الله. ده فسكوز اهو. حلو قوي ده. ب 50 جنيه. ب 50 جنيه. وده عندك ثلاث الوان منه. ثلاث الوان، اي حاجه هنا 50. والستان بس اللي ب 70. ب 70 صح؟ 70 ولا ب 60؟ ده ب 70. 70؟ امال الشوفون؟ ماشي الشوفون ده كام؟ ده 20 جنيه. الشوفونات اهي يا بنات. ده تل صح؟ تل. اه تل الاستريتش ده؟ من عندك. اه بس ده ده ايه ده؟ ده البطانه صح؟ ده ب 10 جنيه. ده ستان بطانه يا بنات، المتر بتاعها ب 10 جنيه. في منه الاسود وفي منه الكحلي. ما شاء الله عنده حاجات حلوه اهو. وده ب 20 اهو، جميع الالوانات. التل ده المتر بتاعه ب 20 جنيه. حلو قوي ده ب 20 وده ب 20. ده كلها الالوانات، ده كلها فين؟ عند حسين في سوق التلات عند ام المصري. عنده شويه شغل النهارده ما شاء الله تحفه. متر بتاع ده ب 40 يا حسين صح؟ ده ب 40. اه المتر من ده ب 40 جنيه. حلو قوي، انا عاجبني قوي الستان اللي. وده ب 50 حسين؟ ده ب 50. اه ده ب 50، القماشه دي ب 50 جنيه. هو جايب شويه ستانات النهارده تحفه بصراحه. الستان بتاعه حلو قوي. اه نعم جايه. حلو قوي الستان ده، شايفين ده كلها الوانات ستانات. عنده جميع الالوانات، المتر ستان صالونه، المتر بتاعها ب 70 جنيه. شايفين الالوانات بتاعها جميلة. حلوة قوي دي، شايفين الجمال يا بنات؟ ده كلها ستانات صالونة اهي ما شاء الله جميلة. حلوة قوي ده. ايه الاشكال دي؟ شايفين الالوانات والاحمر بتاعها تحفة. شايفين الخامة بتاعتها جميلة قوي. ده كله فين؟ عند حسين. عنده جميع الالوانات بصراحه. بتحتاري تختاري ايه ولا ايه؟ اه جاب شويه شغل حلو قوي النهارده، عاوز فلوس بس. حلوه قوي الالوانات اللي انتوا شايفينها فيه. كان عنده جميع الالوانات، الاسود والاحمر والموف والزيتي والكشمير والابيض والسيموني، في الوانات كتير.
يا حسين هو ده عرضه كام يا حسين؟ عرضه 150 يا بنات. في منه الالوانات جميع، ما فيش لون مش موجود اصلا. شايفين الالوانات كلها الواناتها كلها زاهيه والخامه بتاعتها محمله اهي، حلو قوي يا بنت. اه ينفع فساتين سواريه. مش جميل. اما انا بقول المتر بسنه ببلاش. ايه؟ امال ايه يا عم؟ يا فهد ايه؟ يلا حب اخش هنا كزينات يا مدام. تعالى افردني افردني شويه ستان من دول. اللهم صل على النبي. بص التحفه والله العظيم، فستان دوت في التفصيل واللبس محدش يصدقه. اخره كام يا حسين؟ والله بالله. 70 جنيه. والله 70 جنيه وده 60 جنيه. ده ب 70 وده ب 60. ده عنده جميع الالوانات كلها. ده كله فين عند حسين؟ ما شاء الله عنده الوانات تحفه. ايه؟ حلو قوي. ما عندك ده اهو البنك؟ لا بعيد. لا يمشي يمشي ده. لا يمشي ده يمشي يمشي. وده يما معاكي بص اهو، ده خد الاحمر. حلو قوي. لا يمشي لا يمشي ونطقه. لا يمشي والاسود بتاعه حلو والزيتي بتاعه جميل. عنده الوانات بصراحه. يعني الفستان ياخد 3 متر اصلا. 3 متر مش العرض عرضين صح؟ اي حاجه ب 70 ولا المتر بتاعها ب 70 مش القطع. جميع الالوانات اللي انت شايفاها دي ستانات، المتر بتاعها ب 70 جنيه. وعلى فكره ده ستان صالون اللي هو التقيل مش الخفيف. ده نضيف. ما تسيبهاش على فكره الحته اللي انت لانك مش حلوة قوي ما شاء الله. شايفين والبيج بتاعه حلو قوي تحفة. شايفين ما شاء الله عنده ألواناتها الدرجات بتاعته كلها حلوة قوي. دي جميلة جميلة قوي ستان تحفة. شايفين الألوانات دي كلها اهي، دي كلها ستانات. اللون بتاع شهد وفي اللون بتاع الفستان. حلو قوي اللون ده. ده اللون ده ترند. ده ترند؟ اه والله والله اللون ده ترند، طلع موضه. واللي هو والزهري ده. بص ده. اتفرج على مسغاده على ده. رايح حاجه يعني. الفستان ده ب 16000 جنيه. هي جميله. هو هي والله العظيم اقسم بالله هي القماشة دي. اسمه صالون. لا كل الالوان كلها. القماشة دي يا بليكم اللي عند ال بص الوانه كلها عندك الستات. افرد لي يا حسين والنبي. اللوكيشن كله. خش على اللوكيشن. يا مدام اي حته ب 5 جنيه على على ايه على الجنب ده؟ هات قفل. عز الله يا يوسف. بكام؟ الصغيره دي بكام يا حسين؟ ماشي حسين. بكام اللي ورا الحته اللي ورا؟ الحته اللي جنب ده ب 5 جنيه. وعنده الستان جميع الوان الستان. حلو قوي الستان. بيبيتي احمر الوان. خش ما شاء الله. يا حاجه تحفه. انا واحد افرد يا حسين والنبي كام لون كده؟ اهي الالوان كلها اللوكيشن معاك معاك 40 لون. 40 لون. 40 لون. 41 41 لون. 41 لون. حلو قوي الستان ما شاء الله. شايفين الالوان تحفه. بص الخامه ده امسك الخامه. امسك يا حاجه كده امسك. بص امسك الخامه. بص الخامه ديت طلع امسك القماشه بتاعتها. الله. دي الستان الناعمه بتاعت الستان. ما شاء الله. شايفين الاشكال والالوان بتاعتها روعه والخامات بتاعتها. الستان بتاعه جميل قوي. المتر بتاعه كان ب 70 جنيه. حلو قوي. 12 يوم على العيد. شايفين الالوانات تحفه. ماشي العيد اهو. ماشي العيد. حلو قوي. الخامات اللي انتم شايفينها ده كله فين؟ عند حسين في سوق التلات عند ام المصريين. يحب يجي له تنزلي محطه ام المصريين تسالي على بنك ناصر الاجتماعي. هتخشي السوق، في اول السوق في قهوه اسمها قهوه برقوقه. خش الشارع ده هتلاقوه، هو في اخر الشارع على ايدك الشمال. واو الشغل ده بصراحه. عايز فلوس مش عارفه. ما تستناش الاسبوع اللي جاي احسن. بصراحه النهارده الشغل تحفه. يا تلحقوا يا ما تلحقوش يا بنات. الشغل ده هيبقى معاك في سوق الخميس. هتجيب منه الاسبوع اللي جاي يبقى فيه يوم الخميس. اخر يوم الخميس باذن الله. اخر يوم الخميس هبيع جمله. هتبيع جمله؟ ايوه اخر والله معايا يوم الخميس. اخره معاك. خدي خدي خدي. اوعي اوعي تسيبيها. خدي ها الخامة ديت. دي شيميزات تونيكات فساتين في افراح. بكام؟ بكام؟ بكام المتر؟ 60 جنيه. 60؟ والستان ب 70 ابو 140 ب 70 جنيه. حلو قوي. شايفين يا بنات ما شاء الله عنده شوية ستانات. يا تلحقي ما تلحقوش. هو قال هياخده معاه سوق الخميس، سوق الخميس في المطرية. عنده أشكال حلوة قوي والخامة بتاعتها. مش في مصر ب 10 جنيه متر. بكام؟ اهو ب 10 جنيه المتر. ده ب 10 جنيه. حلو قوي يا بنات الفساتين، فساتين سواريه تحفة.
الخامات بتاعتها جميله قوي. شايفين شايفين الخامات ما شاء الله جميله. ده كلها الوانات اهي حلوه. الفستان بتاعه تحفه بصراحه. النهارده جاب شويه شغل بس هو عايز فلوس بس. ماشي. لا كله ما شاء الله. شايفين الحاجات دي جميله الوانتها نضيف. شايفين الاشكال دي كلها كله مغرب الستان النهارده. دي اي حته بخمسة جنيه وده كمان اي حته بخمسة جنيه. حتت صغيره في كمام وده صدر صدر عبايه. ده كم كم ده اهو الاثنين بخمسه ولا الحته بخمسه. حلو قوي ما شاء الله. شايفين الحاجات دي اي حته. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. استنى ان شاء الله الفيديو يكون حلو.